راحت لك تحت نشري دمية جنسية ندير بها فيديو من بعد نطلع لك يا بليس. والله يا اخو، والله يا اخو، والله حبيت نشري دمية جنسية ندير بها سكاتش بعد خلينا منها. عندي l'inspiration مقوده خاوتي وما كاش les limites، وين عندي شكون يخلصني كي ندير سكاتش، راك فاهم؟ تسمى نقدر ندير واش نحب. والله غير حبيت ندير واحد السكاتش والله غير يضحك، بصح خفت الناس ما تزال ولا ثقيلة شوية في les sketchs يا اخو. دير $300 زلة صاحبي، زلة projet مقود ندخلو للبلاد، واحد ما يزيد يتزوج قسما بالله. كان تسمح لي الدولة الجزائرية تسمح لي ندخل الدومه تاوعي، نوعدك صاحبي واحد ما يزيد يتزوج، كل واحد تلقى حاط poupée في la main. اسمع زلة زلة تبان تاع صح، تبان تاع صح خو. $300.